السلام عليكم. اذا غادي نكملوا على التمرين ديال الفيديو اللي سبق. اذا نفس التمرين، حدد المعادله المختصره للمستقيم دلتا ولا ا بي بالنهار بي ا عندها الاحداثيه ديالها 3 5 و بي عندها الاحداثيه ديالها 1 وناقص 1. اذا وكنا شفنا بان حسبنا المهم درنا الاكزيست توجد واحد النقطه ام بحيث ا ام تساوي ك ام بي، و لي فيكتور سون كولينيير يعني المتجهات مستقيميه متجهات مستقيمه بهذه الطريقه. ولقينا معادله 3 اكس ديال المستقيم 3 اكس ناقص y ناقص 4 تساوي 0. هذه هي معادله المستقيم ديال الدلتا. اذا وعرفنا درنا الخاصيه بان كل حنا قبل ما كنا كنعرفوا المعادله ديال المستقيم كتكتب على شكل ا اكس زائد بي y زائد سي تساوي 0. دابا عرفنا من خلال هذا التمرين درنا النقطه ان بحيث ا و ام و بي مستقيميه، ولقينا بان معادله المستقيم الدلتا الذي يمر ب ا و ب هي 3 اكس ناقص y ناقص 4. ودرنا الخاصيه ان لكل مستقيم ا بي، كل مستقيم ا بي في المستوى بي عنده واحد المعادله اللي كتكتب على شكل ا اكس زائد بي y زائد سي تساوي 0. اذا كل مستقيم عنده هذه المعادله ا اكس زائد بي y زائد سي تساوي 0. وهذه المعادله تسمى معادله المستقيم ا بي. بالفرنسي سي ليكواسيون كارتيزيان دي دروات ا بي ولا دي دروات دلتا. سي ليكواسيون كارتيزيان بالنسبه اللي كيقرا الفرنسي، سي اون ايكواسيون كارتيزيان افيك المتجهه الموجهه ديال المستقيم ا اكس زائد بي y زائد سي اللي هي او. المتجهه الموجهه عندها الاحداثيه ديالها ناقص بي ا. المتجهه سي ان فيكتور ديريكتور دي دروات دلتا. دونك او هي المتجهه الموجهه للمستقيم الذي معادلته ا اكس زائد بي y زائد سي تساوي 0. اذا وصلنا من خلال التمرين لهذا الشيء هذا، عرفنا بان كل مستقيم عنده ا اكس زائد بي y زائد سي تساوي 0. ما معنى متجهه موجهه؟ الا كان عندنا مستقيم الدلتا او هي هذه متجهه موجهه بحيث ان او كتكون ولا المستقيم الا كانت هذه او عندها متجهه موجهه لواحد المستقيم دلتا بريم ولا دي، فان هذا المستقيم يوازي الدلتا. لان علاش ما نقدروش نقولوا او توازي الدلتا؟ او كنقولوا او في متجهتان مستقيميتان سون دي فيكتور كولينيير، وبالنسبه للمستقيم كنقولوا متوازيه ماشي مشكل. ولكن باش نشرحوا الدرس، اذا او دي كتكون موازيه لواحد اي متجه هنايا. مثلا الا كان عندنا واحد المتجه ا بي يمر ب ا بي، فان او توازي ا بي، يعني ان او والمتجه ا بي سون دي فيكتور كولينيير يعني متجهتان مستقيميتان. ولا اما كتكون موازيه ولا كتكون منطبقه مع الدلتا. اذا هنايا الا قلنا ا بي حتى ا بي متجهه موجهه ديال المستقيم، اما تكون موازيه ولا تكون منطبقه مع المستقيم الدلتا. اذا مثلا مثال ا بي حتى هي متجهه موجهه، اذا بي كتكون موازيه لاي متجهه تنتمي الى الدلتا، وعندنا ا بي ينتمي الى الدلتا. اذا هي موازيه لا بي، وحتى ا بي متجهه موجهه للدلتا. اذا من خلال هذا التعريف غادي نمشيو دابا للطريقه نحددوا معادله المستقيم ونشوفوا واش نلقاو نفس المعادله اللي لقيناها في الفيديو اللي سبق. اذا نطلقوا متجه موجه. اذا هنايا عندنا مستقيم الدلتا يمر ب ا بي. الدلتا مستقيم الدلتا يمر ب ا النقطه ا و بي.
إذا هاد أ بي هي متجهة موجهة، ماذا أنها تنتمي إلى دلتا، إذا متجهة موجهة ديال المستقيم دلتا اللي هي قلنا هذه هي المتجهة أ بي. دونك سي ان فيكتور ديريكتور دو دلتا. دونك بالنسبة لأصحاب الفرنساوية، دونك الفرنسي أ بي سي ان فيكتور ديريكتور دو دلتا، ولا متجهة موجهة لمستقيم دلتا. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نحسبو دونك هذا الآخر أ بي، غادي نحسبو الإحداثيات ديالها، هي غنشوفو موان بي أ. دونك الإحداثيات ديال أ بي هي إكس بي ناقص إكس أ، و إيكغيك بي ناقص إيكغيك أ، ونحسبوها بتطبيق عددي. دونك إكس بي اللي هي 1 ناقص إكس أ اللي هي 3، وعندنا إيكغيك بي اللي هي ناقص 1 ناقص إيكغيك أ اللي هي 5 تساوي 1 ناقص 3 هي ناقص 2، وناقص 1 دونك هنا ناقص 1 ناقص 5 هي ناقص 6. وهذه اللي شفناها داك النهار في الفيديو اللي قبل، حسبنا أ بي لقينا الإحداثيات ديالها ناقص 62. إذا هنايا أ بي كي قلنا إما تكتب على شكل عمودي ولا أفقي، إما أوريزونتال ولا فيرتيكال. دونك أوريزونتال نديرو ناقص 2، الأفصول ناقص 2، والأرتوب هو ناقص 6. إذن هذه هي المتجهة الموجهة للمستقيم دلتا. دونك عندنا أ إكس زائد بي إكس زائد سي تساوي صفر، وعندنا المتجهة الموجهة ناقص بي أ. إذن هنايا ناقص 2 هي ناقص بي، وناقص 6 هي أ. إذن ناقص بي هي ناقص 2، عندنا يعني بي تساوي 2، نضربو في ناقص تمشي ناقص، ثم أ هي ناقص 6. إذا هاد جوج بي هي ناقص 2 و أ هي ناقص 6. ونمشيو للخاصية ديالنا اللي قلنا كل مستقيم عنده معادلة أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي، c'est une équation cartésienne de delta. Donc AX زائد B Y زائد C تساوي صفر. إذا A هي ناقص 6 X زائد B اللي هي 2 Y زائد C تساوي صفر. إذا شنو هنا بقات لنا C. إذا أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي باش نخرجوها باش خصنا نقلبو على أ، نقلبو على بي، ونقلبو على سي. إذا لقينا أ لقينا بي، إذا بقات لنا سي. عندنا دلتا يمر ب أ و بي. إذا واحد النقطة أ ولا بي الإحداثيات ديالها تحقق هذه المعادلة، إذا بي ينتمي إلى دلتا، يعني أن الإحداثية ديال بي هذه النقطة بي تحقق معادلة ناقص 6 إكس زائد 2 إكس زائد 6 تساوي صفر. إذا إكس الأفصول هو عندها 1، إذا ناقص 6 في 1 زائد 2 إكغيك الأرتوب هو في ناقص 1 زائد سي تساوي صفر. إذا ناقص 6 في 1 هي ناقص 6، 2 في ناقص 1 دونك هنا 2 في ناقص 1 هو ناقص 2 زائد سي تساوي صفر. إذا ناقص 6 ناقص 6 هي ناقص 8 تساوي، هذه زائد سي ردها لنا هي ناقص سي. إذا سي تساوي 8، سي تساوي 8. وبالتالي
وبالتالي معادلة المستقيم تولي لنا عندنا ناقص 6 إكس ناقص 6 إكس زائد 2 إكغيك سي هي 8 زائد 8 تساوي صفر. وكما درنا في الفيديو اللي قبل، داك هاد ناقص 6 نحيدوها نضربو في ناقص تولي لنا 6 إكس ناقص 2 إكغيك ناقص 8 تساوي صفر. ونعملو أو نقسمو هنا على 3 ولا نقسمو على جوج. إذا إلا قسمنا على جوج هنا تولي لنا 3 إكس ناقص إكغيك وهنا ناقص 4 تساوي صفر على 2 يساوي صفر. دونك نقسم كلشي على جوج، هادي على جوج وصفر على جوج. إذا هنا تولي لنا 3 إكس ناقص 2 إكغيك على 2 هي إكغيك وناقص 8 على 2 هي 4 وصفر على 2 هو صفر. إذا المعادلة هي 3 إكس ناقص إكغيك ناقص 4 تساوي صفر، وهي هذه 3 إكس ناقص إكغيك ناقص 4 تساوي صفر. وهذه هي اللي لقيناها في الفيديو اللي سبق، نفس النتيجة. إذا كنا هذه التمرين في الفيديو اللي سبق عرفنا بأن غادي نلخصو، عرفنا بأن المعادلة ديال أي مستقيم تكتب على هذا الشكل أ إكس زائد بي إكس زائد سي تساوي صفر. ودابا حنا عرفنا المعادلة وعرفنا المتجه الموجهة، إذا عندنا ساهل باش نخرجوا معادلة المستقيم. إذا ديما خصنا نطابقوا مع إكس زائد بي إكس زائد سي تساوي صفر. عندنا أو ناقص بي أ المتجه الموجهة ولا لو فيكتور ديريكتور، ومنا نديرو العملية ونخرجوا معادلة مستقيم. إذا هذه هي الطريقة اللي حسب باش نخرجوا معادلة مستقيم، ولكن بهذه العملية ماشي بالمعادلة المختصرة إيكغيك تساوي أ إم زائد بي، لأن مازال ما هضرناش على المعامل الموجه. هنايا ما كنهضرش على المعامل الموجه، كنهضر على المتجهة الموجهة. ومن بعد نشوفوا في المتجهة العمودية لو فيكتور نورمال في ديال مستقيم هو بي أ. الفرق هو ناقص بي أ. في نورمال معناها في نورمال هي هذه في كتكون عمودية، باش ما نقولوش عمودية بيربونديكولار كنقولوا نورمال، لأن سي فيكتور كنقولوا مستقيمان متعامدان، ولكن المتجهة كنقولها نورمال إلي نورمال. دونك في سي ان فيكتور نورمال، فيكتور نورمال في دروات دلتا. دونك فيكتور نورمال كتكتب على هذا الشكل في سي بي أ، ماشي ناقص بي أ، مي في بي أ. إذا من بعد نديرو شي تمرين على فيكتور نورمال ونشوفو كيفاش نخرجو على معادلة مستقيم. إذا انتهى الدرس وإلى اللقاء.